محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله الذي وفقنا لتكميل عدة رمضان ونكبره على ما هدانا لخلال الأيام، فقد آن انقضاء شهر الصبر وإذلال يوم الفطر، لهما طاعات وأعمال. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله المنعم المحسن الديان، ذي الفضل والجود والإحسان، ذي الكرم والمغفرة والامتنان. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل حين شاع الكفر في البلدان، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما لمع القمران وتعاقب الملوان. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أما بعد، فاعلموا أن يومكم هذا يوم عيد لله عليكم فيه عوائد الإحسان ورجاء نيل الدرجات والعفو والغفران. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقد قال صلى الله عليه